السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم محمد فوزي، أولى طب بشري. احنا ان شاء الله نشرح رابع واخر محاضرة من محاضرة السكيل لاب سمستر 2. ان شاء الله يعني يكون الفيديو حلو وعجبكم، لان في بعض الناس بتقول ان المحاضرة دي صعبة وفي بعض يقول سهلة، فان شاء الله نشرح تفصيل تفصيل ونبسط عليكم ان شاء الله. طيب انا عشان اقيس السمع لازم احتاج شوكة اسمها تيونينج فورك، شوكة رنان زي اللي انتوا شايفينها دي. الشوكة الرنانة ده لازم تكون ترددها 512 هرتز. ليه؟ لأن في شوكة تانية بنستخدمها ترددها على ما أظن، على ما أفتكر يعني 218 باين هرتز. لا، أنا عشان أقيس السمع لشخص لازم أحتاج تيونينج فورك ترددها 512 هرتز. طب يعني ايه 512 هرتز؟ يعني الذبذبات اللي ما بين الشوكة بتتحرك 512 هزة في الدقيقة. تمام. فانا عشان اقيس السمع لشخص لازم احتاج شوكة رنانة تيونينج فورك 512 هرتز. تمام. انا دلوقتي عندي الاناتومي بتاع الاذن زي ما حضراتكم شايفين. طيب انا مش عايز اي كلام موجود، انا عايز الكلام اللي انا هكتبه. ثواني بس. طيب يا شباب، زي ما انتوا شايفين انا قسمت الاذن جزئين. الجزء اللي انا هعلم عليه دلوقتي تاني ده اهو، اللي انا بعلم عليه دلوقتي تاني، انا قسمته الاوتر اند ميدل اير، والجزء ده الانر اير. يبقى الاذن قسمتها جزئين، اوتر وميدل اير وانر اير. طيب الانر اير لها اسم تاني اسمه الكوكليا، لها اسم تاني اسمه الكوكليا، ليها اسم تاني اسمه الكوكليا. يبقى الانر اير اسمها كوكليا. حلو. خليك بقى معايا وركز قوي. انا الصوت بيتنقل عن طريق الاير، الصوت بيتنقل عن طريق الاير اللي هو الهواء، او عن طريق العظم اللي هو البون. يبقى الصوت بيتنقل عن طريق حاجتين، بيتنقل عن طريق الهواء وبيتنقل عن طريق البون. تمام. ركز معايا. انا دلوقتي الصوت هيدخل من الهواء على الاوتر، وبعد كده هيخش على الميدل، وبعد كده هيخش على الانر اير. يبقى الصوت بيدخل من الهواء على الاوتر اير، وبعد كده الميدل اير، وبعد كده هيروح على الانر اير او الكوكليا. لما الصوت يروح على الكوكليا، موجود في الكوكليا نيرف اسمه كرينيال نيرف رقم 8. كرينيال نيرف رقم 8 موجود في الكوكليا، موجود في الكوكليا. النيرف ده اول ما الصوت يوصل له هيوصله للبرين، طبعا البرين اللي بيسمع ويشوف. تمام. فانا الصوت بيدخل من الهواء على الاوتر، وبعد كده هيخش على الميدل، وبعد كده هيخش على الانر اير اللي هي الكوكليا. موجود العصب بيوصل بقى لحد البرين عن طريق النيرف اللي هو الكرينيال نيرف رقم 8. تمام. إيه، انا هقول كذا حاجة وافهمها. الجزء اللي هو الخاص بالاوتر والميدل اير ده انا هسميه الاير كوندكشن. هسميه ايه؟ الاير كوندكشن. الجزء اللي مرتبط بالانر اير هسميه البون كوندكشن. يبقى الجزء اللي خاص بالاوتر والميدل اير هسميه الاير كوندكشن، اما الجزء اللي خاص بالانر اير هسميه البون كوندكشن. حلو. تعال نبدا. السمع، اختبار السمع. انا بعمل اختبار السمع اما عن طريق اتنين، ويبر تيست او ريني تيست. هنبدا بالويبر تيست. الويبر تيست دلوقتي انا بقيس. اول لما الدكتور يقول لك اشرح لي الويبر تيست، انا هتقول له يا دكتور انا بسمع البون كوندكشن، انا هختبر البون كوندكشن. ليه يا دكتور؟ لان انا هحط الشوكه. شوف هنا الويبر تيست، حاطط الشوكه فين؟ حاطط الشوكه فين؟ انا حاططها على العظم، فانا هختبر البون كوندكشن لان انا هحط الشوكه على العظم، هحط الشوكه على البون، فانا هختبر البون كوندكشن. يبقى اول لما تسمع صوت الويبر تيست قول يا دكتور انا دلوقتي هختبر البون كوندكشن، لان انا بسمع بالبون كوندكشن لان هحط الشوكة على البون. كده اهو، بس قول له كده اهو، كده يعرف ان انت فاهم. تمام. بيقول لك الويبر تيست
عشان اقيم الكوندكتيف اند سنسوري نيورال هيرنج لوس. طيب يعني ايه الكلام ده؟ مبدئيا يا شباب، كوندكتيف وسنسوري نيورال هيرنج لوس وكلام من ده، الكلام ده مش علينا خالص. احنا علينا بس نعرف ازاي نعمل الاختبار صح، ازاي نعمل اختبار الوبر واختبار الرينين. انما الكوندكتيف واللبس ده مش علينا دلوقتي خالص خالص. دكتور واحد من الدكاترة كلها اللي عليكم، يعني دكتور من أصل 20 دكتور هو اللي عليه يسأل في الحاجات دي. تمام؟ لو هو عايز يرزل بس علينا شوية، فدكتور واحد بس اللي هيسأل في الحاجات دي، إنما ما فيش حد هيسأل فيها تاني. اللي هيخش يسألك في الهيرنج هيقول لك إزاي بعمل الوبر وإزاي بعمل ال ال الريني تيست. انت بس عليك تعرف ان الوبر بعمل ايفالويت للكوندكتيف اند سنسوري نيورال هيرنج لوس. طيب تعالى نعرف الكلام اللي انا هقوله دلوقتي ما يهمكش. لو عايز تسمعه اسمعه، لو عاوز تسمعه اسمعه، لو مش عايز تسمعه قدم الفيديو شوية، بس اسمعه لان احتمال الدكتور ده اللي هو اللي يخش عليه. تمام؟ يعني ايه conductive hearing loss؟ انا دلوقتي يا شباب، احنا زي ما قلنا الجزء الاوتر والميدل اير، الاوتر والميدل اير خاص بالاير كوندكشن، بالتوصيل الهوائي، زي ما هو باين دلوقتي ده. بس معلش، ده خاص بالاوتر والميدل اير، انما اللي خاص بالانر اير البون كوندكشن، التوصيل العصبي. تمام؟ تمام. ازاي اعرف ان انا عندي conductive hearing loss؟ لو حصل مشكلة ومجرى الهواء اتسد، الاوتر والميدل اير اتسدم، يبقى هيحصل مشكلة في الاير كوندكشن، لان الاير كوندكشن خاص بالاوتر والميدل اير. فلو حصل انسداد في الاوتر والميدل اير هيحصل مشكلة في الاير كوندكشن، ولما يحصل مشكلة في الاير كوندكشن دي حالة بسميها conductive hearing loss. يبقى conductive hearing loss يعني حصل مشكلة، مجرى الهواء اتسد، حصل مشكلة في الاوتر اند ميدل اير، حصل مشكلة في الاير كوندكشن. حلو، حصل مشكلة في الاير كوندكشن، يبقى لو المدخل اتسد يعني بقى في مشكلة في الاير واي، بقى في مشكلة في الاير كوندكشن، بقى في مشكلة في الميدل اند اوتر اير. تمام؟ فكده هيبقى عندي حاجة اسمها conductive hearing loss، لان الاير كوندكشن بقى سيء جدا. طيب لو حصل مشكلة في النيرف اللي هو ده اهو، يعني حصل مشكلة في الكوكليا، حصل مشكلة في الانر اير، يبقى هيحصل مشكلة في البون كوندكشن، لان البون كوندكشن خاص بالانر اير بسبب وجود النيرف. يعني حصل مشكلة دلوقتي في الانر اير اللي هي الكوكليا، يعني هيحصل مشكلة في البون كوندكشن، هيحصل مشكلة في التوصيل العظمي، يبقى هسمي هذه الحالة sensory neural hearing loss. يعني تاني، لو في البون كوندكشن باظ، حصل فيه مشكلة بقى سيء، هيبقى نتيجته ايه؟ هيبقى بسبب ان حصل مشكلة في النيرف. لما يحصل مشكلة في النيرف هيحصل مشكلة في الكوكليا او الانر اير، فالبون كوندكشن هيتأثر، فدي حالة بسميها sensory neural hearing loss. sensory neural hearing loss. نلخص تاني، انا دلوقتي الصوت بيتنقل اما عن طريق الاير او عن طريق البون، بيتنقل عن طريق الهواء او عن طريق العظم. تمام؟ ان الصوت بيخش اما عن طريق الصوت بيخش ازاي هيخش على الاوتر، بعد كده الميدل اير، وبعد كده الانر اير اللي هي الكوكليا، وبعد كده هيروح للبرين عن طريق النيرف، كرينيال نيرف رقم 8. كرينيال نيرف رقم 8، النيرف ده الدكاترة بتسأل فيه كام، هتقول له كرينيال نيرف رقم 8. حلو. فانا دلوقتي عرفت الهواء بيخش ازاي. تمام. الجزء اللي بره اللي هو خاص بالاوتر والميدل اير ده هسميه الاير كوندكشن، هسميه الاير كوندكشن، انما الجزء اللي جوه الخاص بالانر اير هسميه البون كوندكشن. طيب لو حصل مشكله في الاوتر او اند ميدل اير، حصل انسداد مجرى الهواء، هيبقى يحصل مشكله في الاير كوندكشن، هيحصل مشكله في الاير كوندكشن، في دي حاله بسميها conductive hearing loss. حصل مشكله في الاوتر اند ميدل اير فيحصل مشكلة في الاير كوندكشن، هيبقى يحصل conductive hearing loss. طيب دلوقتي حصل مشكلة في الانر اير او الكوكليا، يبقى يحصل مشكلة في البون كوندكشن، عشان حصل مشكلة في الانر والكوكليا، يعني حصل مشكلة في النيرف، حصل مشكلة في النيرف يبقى يحصل مشكلة في الانر اير، يبقى يحصل مشكلة في الكوكليا اللي هي الانر اير، يبقى يحصل مشكلة في البون كوندكشن. تاني، حصل مشكلة في العصب اللي هو الكرينيال نيرف رقم 8،
اللي هو الفي 8 ده، الفي 3 ده، الفي يعني 5 و3 ودي 3 5 و3 8. فحصل مشكله في العصب ده، حصل مشكله في النيرف ده، يبقى هيحصل مشكله في الكوكليا او الانر اير، يبقى هيكون البون كوندكشن سيء يعني ضعيف، يبقى في حاله بسميها سنسوري نيورال هيرنج لوس. انما لو حصل مشكله في الاير كوندكشن هسميها كوندكتيف هيرنج لوس، لو حصل مشكله في البون كوندكشن هسميها سنسوري نيورال هيرنج لوس. انا دلوقتي عرفت السنسور نيورال هيرنج لوس والكوندكتيف هيرنج لوس. هل انا مطالب بالكلام ده؟ الدكاتره مش هيسالوا فيه. عايز يا باشا تستبعده استبعده. تمام تمام، لان انت مطالب ان انت ازاي تعرف تعمل الوبر وازاي تعرف تعمل الريني بس، انما الجزء ده مش هناخده خالص دلوقتي. طيب تعال نقرا، تعال نقرا يا عم، مش هنستحي. بيقول لك كوندكتيف هيرنج لوس. انا قايل لك كوندكتيف هيرنج لوس يعني حصل مشكله في ايه، في الاوتر اند ميدل، يعني حصل مشكله في الاير كوندكشن، يبقى حصل كوندكتيف هيرنج لوس. طيب كوندكتيف هيرنج لوس، سيبك من كل الكلام اللي مكتوب ده، عايزك تكتب جمله جنبه بس. الكوندكتيف هيرنج لوس اوكير لما caused by damage in outer air or middle air. واظن فاهمين ليه، انا شرحها لكم فوق. يبقى الكوندكتيف هيرنج لوس caused by damage in outer air or middle air. damage in outer air or middle air. طيب ده تعريف ايه الكوندكتيف هيرنج لوس. طيب هو هنا مش جايب لك السنسوري نيورال هيرنج لوس، بس انت تجاوبها يا باشا، جاوبها. السنسوري نيورال هيرنج لوس يعني ايه؟ خاص بالانر اير، صح، خاص بالنيرف، خاص بالكوكليا، خاص بالبون كوندكشن. يبقى ترجم كل الكلام ده. سنسوري نيورال هيرنج لوس معناه ايه؟ caused by damage in inner ear اللي هي الكوكليا اور النيرف cranial nerve رقم 8. يبقى الكوندكتيف هيرنج لوس caused by damage in outer and middle ear. السنسوري نيورال هيرنج لوس اللي هي مش مكتوبه بس انت تعرف تعملها يا باشا، اللي هي ايه؟ caused by damage in inner ear اللي هي الكوكليا and damage في النيرف الكرينيال نيرف رقم 8. حلو حلو تمام. تعال نقرا بقيه الكلام. يبقى انا في الوبر تيست، الوبر تيست يا دكتور، انا دلوقتي اول لما الدكتور يقول اشرح لي الوبر تيست، انا يا دكتور دلوقتي هختبر البون كوندكشن، فبسمع بالبون كوندكشن، لان هحط الشوكه على البون، هحط الشوكه على العظم، فهسمع البون كوندكشن. هسمع ايه؟ البون كوندكشن. هسمع يا دكتور البون كوندكشن. تاني اكتبها، اكتب جنب الوبر تيست هختبر البون كوندكشن لان هحط الشوكة على البون. حلو. فانا بعمل اختبار الوبر تيست ده عشان اقيم الكوندكتيف هيرنج لوس، اشوف في كوندكتيف هيرنج لوس ولا اشوف في سنسوري نيورال هيرنج لوس. تمام. بعد كده بس طبعا عارفين بستخدم شوكة 512 هرتز. طبعا بحط في اختبار الوبر تيست، اختبار الوبر تيست دلوقتي انا بحط الشوكة على اي جزء في الميد لاين، اي جزء في النص هنا، اي جزء في الميد لاين، زي ما هو موجود هنا اهو، وزي ما هو موجود هنا، اي جزء في الميد لاين. تمام. بعد كده بقى خلص الكلام، بس ما خلصش عندي. انت تروح تسأل في الكلام ده ولا هتسأل في اي كلمة من اللي موجود؟ امال هتسأل في ايه؟ المشكلة ان الكلام ده مش موجود في فايل الكلية. بس اسمع مني بقى، انا ازاي اتكلم مع الدكتور. انا دلوقتي هجيب الشوكة الرنانة 512 هرتز واخبطها على سطح معدني، اخبطها على سطح معدني او سطح خشبي، ما ينفعش سطح طبي. انا لما اخبط الشوكة على سطح معدني وسطح خشبي، تمام، وتكون شوكة 512 هرتز، هقوم حاططها على اي جزء في الميد لاين الخاص بالباشا. هحطها على قمة الرأس زي ما موجود هنا، زي ما موجود هنا. هحطها على الفور هيد، هحطها على النيزل بريدج، هحطها على التيث. تمام. واقول للبيشنت انا هخبط الشوكة واحطها على اي جزء في الميد لاين، الفور هيد، النيزل بريدج، قمة الرأس، على التيث، وهكذا. هخبطها واحطها على اي جزء، هحطها مثلا على الفور هيد، واقول للبيشنت سامع اقوى في انهي ناحية. المفروض نورمال يكون سامع زي بعض على الناحيتين. طيب في مشكلة، لو قال لي انا سامع على الناحيتين، لو قال لي انا سامع على الناحية اليمين اكتر من الناحية الشمال يا دكتور، انا سامع على الناحية اليمين اكتر من الناحية الشمال، يبقى كده البون في الناحية اليمين اقوى. ليه؟ لان انا ووبر تيست بقيس البون كوندكشن، بقيس العظم،
فانا حاطط دلوقتي شوكة رنان على عظمي، فسمعت في الودن اليمين اقوى من الودن الشمال، يبقى الودن اليمين البون اللي فيها قوي. طيب تقوم شادد خطين كده، يعني احتمالين. لما البون في الودن اليمين يكون قوي يبقى في احتمالين. الاحتمال الاول ان البون في الودن الشمال يكون ضعيف، والاحتمال التاني يكون الاير في الودن اليمين، ركز، الاير في الودن اليمين يكون ضعيف، لان البون بتاعها انا سامعه حلو. حلو. نقولها تاني، ازاي اتكلم مع الدكتور؟ انا هجيب شوكة رنانة 512 هرتز، هخبطها على على سطح معدني او سطح خشن، ما ينفعش سطح طري، وبعد كده او احطها على اي جزء في الميد لاين بتاع البيشنت، هحطها على الفور هيد مثلا، وبعد كده اقول له سامع زي بعض على الناحيتين ولا لا. المفروض نورمال يكون سماعها ايكوال على الناحيتين. طيب افرض لو قال لي انا سمعتها على الناحية اليمين اكتر من الناحية الشمال، يبقى البون في اليمين اقوى من ايه؟ خلينا لا نقول البون في اليمين اقوى، لان انا سامعها في الناحية اليمين اكتر من الناحية الشمال، يبقى البون، يبقى العظم في الودن اليمين اقوى. يبقى اشد خط كده شرطتين واحط احتمالين. الاحتمال الاول لما يكون البون في الودن اليمين قوي، يبقى الاحتمال الاول ايه؟ البون في الودن الشمال يكون ضعيف. طيب لما يكون البون في الودن اليمين قوي، يبقى الاحتمال التاني ايه؟ ان الاير في الودن اليمين يكون ضعيف. يبقى لما البون في الودن اليمين يكون قوي، انا هشد شرطتين كده احتمالين، ان البون في الودن الشمال يكون ضعيف، يا اما الاير في الودن اليمين تكون ضعيف. تمام تمام. طب تيجي نجربها على الاذن اليسرى. تعال نجربها على الاذن اليسرى. انا اخبط الشوكة واقول للبيشنت سامع الصوت ولا لا؟ سامع الصوت اقوى في انهي ناحية؟ المفروض نورمال يكون سامعها زي بعض على الناحيتين، ايكوال على الناحيتين. تمام. افرض قال لي انا سامعها على الناحية الشمال اكثر من الناحية اليمين، يبقى البون في الاذن اليسرى، البون في الناحية الشمال، البون في الودن الشمال اقوى. يبقى انا هقوم شادد شرطتين احتمالين. لما يكون البون في الودن الشمال اقوى، هستنتج استنتاجين، ان البون في الودن اليمين ضعيف، والاحتمال التاني ان الاير في الودن الشمال هو اللي ضعيف، لان البون في الودن الشمال قوي، لان انا سامع بيه، فالبون في الودن الشمال قوي، يبقى البون في الودن اليمين ضعيف، يبقى الاير في الودن الشمال ضعيف برضه. تمام تمام. هقولها اخر مره، وده تكتبها لان مش موجوده، والله العظيم ما هي موجوده في البي دي اف، وده اللي هتتسال فيه، مش هتتسال في اي حاجه موجوده هنا، هتتسال في اللي انا بقوله ده. ازاي اكتب يا عم بالعربي، ازاي اتكلم مع الدكتور. اول حاجه انا هجيب شوكه تيونينج فورك 512 هرتز. 512 هرتز يا دكتور، هخبطها على السطح معدني او سطح خشبي، واحطها على اي جزء في الميد لاين بتاع البيشنت، سواء الفور هيد او قمه الراس او النزل بريدج او التيث. تمام. هحط الشوكه الرنانه على اي جزء من الاجزاء دي. تمام. وانا هقوم قايل للبيشنت، اقوم قايل له انت دلوقتي سامع اقوى في انهي ناحية؟ المفروض يا دكتور يكون يسمعها زي بعض على الناحيتين لو شخص نورمال. طب لو شخص اب نورمال، يبقى مش هيسمعها زي بعض على الناحيتين. طيب لو قال لي انا سامعها يا دكتور على الناحية اليمين، على الاذن اليسرى، اي على الاذن اليمنى، لو قال لي انا سامعها على الاذن اليمنى اكثر من الاذن اليسرى، يبقى كده البون في الاذن اليمنى اقوى من الاذن اليسرى. حلو. حلو. تعال نقولها تاني بشكل مترتب. انا هجيب شوكة رنانة، هقولها اخر مرة، هجيب شوكة رنانة، هخبطها على سطح معدني او سطح خشن. تمام. وبعد كده احطها على اي جزء في الميد لاين، سواء الفور هيد او اي حاجة. تمام. اي حاجة في الميد لاين. هيبقى انا هخبط الشوكة واحطها على الفور هيد مثلا، واقول للبيشنت انت سامع اقوى في انهي ناحية؟ المفروض لو شخص نورمال يكون سامعها ايكوال على الناحيتين، زي بعض على الناحيتين. طيب يا دكتور لو قال لي انا سامعها في الاذن اليمنى اكتر من الاذن اليسرى، يبقى كده البون في الاذن اليمنى اقوى. يبقى هشد شرطتين احتمالين. لما يكون البون في الاذن اليمنى اقوى، يبقى يبقى الاحتمال الاول البون في الاذن اليسرى هو اللي ضعيف.
والاحتمال التاني الاير في الاذن اليمنى هو اللي ضعيف برضه، لان البون في الاذن اليمنى قوي لان انا سامع بيه، فالاير بتاعه هيبقى ضعيف. وبما ان البون في اليمين اقوى يبقى البون في الشمال ضعيف او ضعيف. حلو. طيب انا ليه قلت في انتوا اللي هتجاوبوني، ليه قلت في الوبر تيست ان لو انا سامع في الناحيه اليمين اكتر من الناحيه الشمال يبقى البون في اليمين اقوى؟ لان انا في الوبر تيست بقيس البون كوندكشن، بسمع البون كوندكشن. يبقى ملخص اللي انا عايز اعرفه ان انت تقول للدكتور اول لما يقول لك ووبر تيست يبقى تقول له يا دكتور ووبر تيست يعني ايه؟ يعني بون كوندكشن، هختبر البون كوندكشن بسبب اللي انا هحط الشوك على البون. انا دلوقتي خلصت الووبر تيست، يا رب يكون سهل وبسيط. لو مش فاهمه انا هسيب رقمي في الكومنتات، كلمني وهفهمه لك بأبسط طريقة تاني وتالت ورابع. تمام. طب نقرأ الكلام اللي هنا. الويبر تيست عشان اقيم الكوندكتيف اند سنسوري نيورال هيرنج لوس، وطبعا انا قلت كتير منها في الفيديو في اول الفيديو. تمام. الكوندكتيف هيرنج لوس قلت لك caused by damage in outer and middle ear. السنسوري نيورال هيرنج لوس اللي هي مش موجوده بس اعرفها ان caused by damage في الكوكليا او damage في النيرف. تمام. انا بحتاج ايه في الويبر تيست؟ 512 هرتز اللي هي شكرا ان انا بختبر البون كوندكشن طبعا. الوبر تيست بحط الشوكة على الميد فور هيد والنيزل بريدج والتيس، يعني بحط على اي جزء في الميد لاين، بحط على اي جزء في الميد لاين، اي جزء في الميد لاين بحط عليه الشوكة وبختبر الوبر تيست لان بختبر بالبون كوندكشن فهحط الشوكة على البون. تمام. بس طيب هل هتسأل في اي حاجة من اللي موجودة دي؟ والله العظيم ما هتسأل في اي حاجة. انت هتسأل ازاي بتكلم مع الدكتور اللي انا صوتي اتنبح فيها، اللي انا قايل لك اكتبها بالعربي. اكتبها بالعربي يا عم، ارجع للفيديو تاني واكتبها بالعربي. انا هقولها تاني في اخر الفيديو، اللي هي انا هخبط الشوكة واقول للبيشنت سامع الصوت ايكوال عن الناحيتين ولا لا وهكذا. فاكتبها بالعربي لان هي دي اللي هتسأل فيها، هو اللي هيقول لك انا عايز اختبر بويبر تيست. انت هتقول له الكلام اللي انا قلته واللي انا قلت لك اكتبه واللي انا قلت لك مش موجود. تمام. ده طبعا شكل الشوكة وهي محطوطة في اختبار الويبر تيست وهنا هكذا. تمام. دلوقتي انا هخش على الريني تيست، تاني اختبار. انا دلوقتي قلت لك في احتمالين في الوبر تيست لما تكون سمع الصوت في الناحية اليمين اقوى. قلت لك في احتمالين، يا اما البون في الناحية الشمال ضعيف يا اما الاير في الناحية اليمين ضعيف. فانا هأكد الكلام ده بالريني تيست. ليه؟ نقول تاني. في الوبر تيست انا سمعت في الاذن اليمنى الصوت اقوى من الاذن اليسرى، فاستنتجت ان البون في الاذن اليمنى قوي، فاستنتجت احتمالين، ان البون في الاذن اليسرى ضعيف والاير في الاذن اليمنى ضعيف. فهأكد الكلام ده باختبار الريني تيست. طيب اختبار الريني تيست بيقول لك علشان اقيم الهيرنج لوس. طيب سيبك من كل ده، اسمع مني. الريني تيست انا هقارن كل ودن لوحدها، كل اذن على حده. تمام. هقارن في الريني تيست، همسك الاذن اليمين واعمل عليها التيست وامسك الاذن الشمال واعمل عليها التيست. طيب فالريني تيست انا بقارن البون كوندكشنز بالاير كوندكشن، انما الويبر تيست بقارن البون كوندكشن بس. الويبر تيست البون كوندكشن هختبر البون كوندكشن، انما الريني تيست انا هقارن بين البون كوندكشن والاير كوندكشن. comparing air conduction and bone conduction. كل اذن على حده، اكتب الكلمه دي، هختبر كل اذن على حده. تمام. يعني ايه اير كوندكشن؟ انا كنت قايلها لك، الاير كوندكشن دي خاصه بالاوتر والميدل اير. تمام. قايلها لك في اول الفيديو لما قلت لك لو انت عايز تسمعها اسمعها، لو مش عايز تسمعها ما تسمعها. الاير كوندكشن هيلينج ده خاص ب الاير كانال اند اير درام اللي هو الاوتر اند ميدل اير. تمام. البون كوندكشن
انا قايل لك في اول الفيديو برضك على البون كوندكشن، ده خاص بالنيرف، خاص بالكوكليا، خاص بالانر اير. طبعا الكلام ده كله فاهمينه، لو مش فاهمه ارجع تاني لاول الفيديو شرحه والله على الصورة، وقلت لك الاير كوندكشن خاص بايه والبون كوندكشن خاص بايه، وازاي اقول كوندكتيف هيرنج لوس وسنسوري نيورال هيرنج لوس تبع الوبر والرينيه. هنا انا هقارن كل اذن على حدة. حلو، همسك كل اذن واقارنها بالتانية. هقارن بين الاير كوندكشن والبون كوندكشن. في الريني تيست انا عندي عظمة اسمها ماستويد، عظمة اسمها ماستويد. طيب العظمة دي هتلاقيها ورا ودنك، شوف كده ورا ودنك هتلاقي بروميننس، حاجة بارزة كده، حاجة بارزة اسمها العظمة دي اسمها ماستويد بروسيس. تمام، ماستويد. فأنا قلت لك في الريني تيست أنا هختبر الاير كوندكشن بالبون كوندكشن. ليه؟ لان انا هحط في الريني تيست هحط الشوكة على الماستويد دي، وبعد كده اقوم راح حاططها جنب ودني. فلما احط الماستويد على لما احط الشوكة على الماستويد يبقى انا كده بختبر البون كوندكشن، ولما احط الشوكة جنب ودني بختبر الاير كوندكشن. اظن انتوا فاهمين كل ده تمام. طيب انا ازاي اتكلم مع الدكتور في الجزئية اللي هي بتاعت الريني تيست؟ اول حاجه يا دكتور الريني تيست انا هبدا اشتغل كل اذن على حده. هبدا اقارن البون كوندكشن بالاير كوندكشن، هقارن البون كوندكشن والاير كوندكشن في الاذن اليسرى، هقارن الاير كوندكشن والبون كوندكشن في الاذن اليمنى. تمام. دلوقتي انا ازاي اتكلم مع الدكتور؟ هبدا من اول الكلام اللي انا هقوله ده الكلام المهم. انا دلوقتي هخبط الشوكه 512 هرتز واحط الطرف بتاع الشوكه دي على اول حاجه الماستويد اللي انا قايل لك عليها. الماستويد ده يا باشا، ده هي الماستويد. تمام، يبقى انا هخبط الشوكه وبعد كده اقوم حاططها على الماستويد. تمام، هحطها على ايه؟ على الماستويد. حلو، لما احط الشوكه على الماستويد هكون عامل تايمينج. هكون عامل تايمينج. لما احط الشوكة على الماستويد لازم اكون عامل تايمينج، واقول للبيشنت انت سامع الصوت دلوقتي، لما الصوت يقف قول لي اللي هو وقف. حلو، فانا هخبط الشوكة واحط الطرف بتاع الشوكة على الماستويد، فهيسمع وانا عامل وقت لحد ما يقول لي الصوت وقف. لما يقول لي الصوت وقف اشوف هو اخد تايمنج قد ايه. اخد مثلا 20 ثانية، اقوم خبط الشوكة تاني واقوم رايح حاططها هنا جنب ودنه واعمل تايمنج برضه، واقول له لما الصوت يقف قول لي. قال لي الصوت وقف. المفروض يبقى جنب ودنه، المفروض يبقى لما الشوكة تكون جنب ودنه يسمع 40 ثانية. يسمع ايه؟ 40 ثانية، لان هو سمع على البون 20 ثانية. طيب ليه يا دكتور؟ ليه؟ هقولك. لان دي تكتبها وتحفظها زي اسمك. الاير كوندكشن، الاير كوندكشن better than الاير كوندكشن better than الاير كوندكشن better than الاير كوندكشن better than بون كوندكشن. يبقى الايه التوصيل الهوائي لازم يكون اقوى او ضعف التوصيل العظمي. تمام، فانا ليه قلت لك هنا لازم يكون هنا 40 لما حطيتها جنب ودنه؟ لان جنب هنا طبعا احنا عارفين ان هنا الاير كوندكشن وان هنا البون كوندكشن، طبعا عارفين وقايلها لكم. فانا ليه حطيت ان قلت ان هنا لازم يكون 40 ولازم يكون هنا 20؟ علشان الودن دي تكون نورمال. ليه؟ لان الاير كوندكشن بيتر ذان بون كوندكشن. نقولها تاني. انا دلوقتي هخبط الشوكة واحط الطرف على الماستويد وهقول له لما الصوت يقف قول لي.
فالصوت وقف. فالصوت وقف مثلا عند زاوية، عند ثانية 30. حلو. فأقوم خابط الشوكة تاني، وأقوم رايح عند حاططها جنب ودنه بالشكل ده. تمام. وبعد كده بقوم عادة تايمر برضو. لازم التايمر يوصل لكام؟ ل60، عشان الأذن دي تكون نورمال. تمام. تمام. هقولها رابع. أنا هخبط الشوكة 512 هرتز وأحطها على الماستويد. فهقول للبيشنت أول لما الصوت يقف قول لي، وهكون معاه تايمر لحد ما يقول لي الصوت وقف. هشوف أخد كام ثانية. أخد مثلا 20 ثانية، أقوم حاططها قصاد ودنه، وأقعد بعد ال20 ثانية. تمام. اقوم حاططها قصاد ودنه، هحطها قصاد ودنه، واقوم عامل تايمر جديد. خد بالك انا هضرب الشوكة تاني واحطها قصاد ودنه، واقوم عامل تايمر جديد. لازما التايمر يوصل ل40 ثانية علشان اقول ان الاير كوندكشن احسن من البون كوندكشن، واقول ان الاذن دي نورمال. تمام. تمام. او عليك اصلا. انا كده خلصت. انت حابب الحتة دي اكتبها في ورقة، لان دي اللي هتقولها للدكتور بكرة. اللي هي انت خبطت الشوكة وحطيتها على الماستويد، وبعد كده خبطتها تاني وحطيتها جنب ودني. او عليك تخبطها مرة واحدة وتحطها على الماستويد وعلى ودنه على طول، بس تعد من بعد التايمر. ازاي؟ انا هخبط دلوقتي الشوكة واحطها على الماستويد، واقول له لما الصوت يقف قول لي. لما الصوت يقف ايه قول لي. فالصوت وقف فقال لي. فانا شفت التايمر بتاعي لقيته واقف عند 20 ثانية. اقوم من غير ما اخبطها اقوم ناقل الشوكة جنب ودنه بس، واقول له لما الصوت يقف قول لي. بس التايمر بتاعي مش هجيبه من الصفر تاني، لا هجيبه بعد ال20. فاهم؟ لان انا ما خبطتش الشوكة تاني. اظن مفهوم. تعال نعيدها تاني. الريني تيست يا دكتور، انا بختبر كل اذن على حده. كل اذن على حده يا دكتور، بس معايا تايمنج. هاخد الاذن اليسرى واقارن فيها البون كوندكشن والاير كوندكشن، واخد الاذن اليمنى اقارن فيها البون كوندكشن والاير كوندكشن. همسك الاذن اليمنى يا دكتور، امسك اقوم جايب شوكه تيونينج فورك. تيونينج فورك 512 هرتز. اخبطها على سطح خشبي او سطح معدني، واقوم حاططها على الماستويد. تمام. اقوم معايا تايمر، واقوم قايل للبيشنت لما الصوت يقف قول لي الصوت وقف يا دكتور. شوف حاطط تايمر 40 ثانية. واقوم خابطها تاني، اقوم حاططها على ودنه جنب ودنه. المفروض عشان الودن دي تكون نورمال تكون اخد 80 ثانية. حلو. انا كده قلتها بالخبطتين، تعالى نقولها بالخبطة الواحدة. انا هخبط الشوكة واحطها على الماستويد، فهسمع وانا عامل وقت لحد ما يقول لي الصوت وقف. اشوف اخد وقت قد ايه. اخد وقت 40 ثانية. تمام. اخد وقت ايه 40 ثانية. اقوم من غير ما اخبط الشوكة تاني اقوم رايح حاططها جنب ودنه عشان اقيس الاير كوندكشن، واحطها جنب ودنه واقول له لما الصوت يقف قول لي الصوت وقف يا دكتور. انا المفروض ما اعدش من اول صفر في التايمر، لا اعد من بعد 40. لو لقيت التايمر بتاعي ما وقفتوش ولا وديته للصفر، لا قمت مخلي التايمر زي ما هو شغال، لقيت التايمر بتاعه وصل ل 80، يبقى ايه؟ يبقى ايه؟ نورمال. انا كده قلته لك بالخبطتين وقلت لك بالخبطه واحده. شوف انت عاجبك طريقه الخبطتين قولها للدكتور، عاجبك طريقه الخبطه الواحده قولها للدكتور، عاجبك الخبطتين قولها للدكتور، عاجبك الخبطه الواحده قولها للدكتور يا باشا. فاهم؟ علشان ما تتلخبطش. يبقى ده الريني تيست. الريني تيست بقى ايه؟ بقارن كل اذن على حده، بقارن البون كوندكشن والاير كوندكشن في كل اير. طبعا بس تعالى نقرا الكلام. بستخدم ال 512 هرتز. بيقول لك ال student put the fork based on the mastoid زي ما احنا عارفين. لما البيشنت كان لونجر هير، لما البيشنت ما عادش يسمع، انا هقوم مسجل عندي. لازم يقول لي يعني عشان اسجل عندي. بعد كده student move the tuning fork next to يعني جنب ودنه. لما ما عادش يسمع يقوم قايل لي. بعد كده هسجل كل حاجة عندي. حلو. حلو.
انا كده خلصت، انا كده خلصت. نعيد الويبر تيست والرينيه تيست تاني. بس تعالى، ده ايه هنا يا باشا؟ ده ايه الرسمة دي؟ ايه ده؟ الويبر يا دكتور. طب الرسمتين دول ايه مع بعض؟ ده الرينيه تيست. تمام. اقارن تاني. بص يا باشا، اعتبرني دلوقتي انا داخل امتحن، الدكتور هيسألني في الهيرنج تيست. طيب انا عندي دلوقتي في الهيرنج تيست، انا اللي هتكلم بقى مع دكتور. انا دلوقتي يا دكتور عندي في الهيرنج تيست اتنين تيست، في الريني تيست وفي الوبر تيست. الوبر تيست هبدا بالوبر تيست يا دكتور. انا بختبر البون كوندكشن يا دكتور، بسمع بالبون كوندكشن لان هحط الشوكه على البون. بستخدم شوكه رنانه 512 هرتز. طيب انا الوبر تيست يا دكتور لازم أنا اقيم الكوندكتيف اند سنسوري نيورال هيرنج لوس. تمام يا دكتور؟ تمام. لازم اقيم الكوندكتيف والسنسوري نيورال هيرنج لوس، وهستخدم شوكه رنانه 512 هرتز. طيب افرض هو قال لك انا افرض هو قال لك يعني ايه كوندكتيف هيرنج لوس، وان شاء الله مش هيقولها، قوم قايل له انا شرح لك في اول الفيديو. حلو. فنبدا تاني. الوبر تيست يا دكتور انا هختبر البون كوندكشن لان هحط الشوك على البون. بعد كده يا دكتور انا بقيم الكوندكتيف اند سنسوري نيورال هيرنج لوس. بعد كده يا دكتور انا بستخدم شوكه رنانه 512 هرتز. بعد كده هخبطها على سطح معدني واقوم حاططها على الميد لاين بتاع البيشنت، حاططها مثلا على الفور هيد. بعد كده هقول له سامع اقوى في انهي ناحيه. المفروض ايكوال نورمال يكون سامعها زي بعض على الناحيتين. لو قال لي انا سامعها على الناحيه اليمين اكتر من الناحيه الشمال، يبقى البون في الودن اليمين اقوى من، يبقى البون في الودن اليمين قوي. يبقى هستنتج احتمالين، ان البون في الودن الشمال ضعيف، وان الاير في الودن اليمين، الاير في الودن اليمين هو اللي ضعيف. حلو حلو. كده خلصت يا دكتور الويبر تيست. هنخش على الريني تيست عشان ياكد الويبر تيست. لان الريني تيست انا بستخدم كل اذن على حده، كل اذن على حده. فبقارن البون كوندكشن والاير كوندكشن في الاذن دي، واقارن البون كوندكشن والاير كوندكشن في الاذن دي. انا يا دكتور بستخدم شوكه 512 هرتز. 512 هرتز اخبطها وبعد كده احطها على الماستويد. هقوم معايا تايمر هقوم قايل للبيشنت اول لما الصوت يقف قول لي. لما الصوت يقف هكون معدد التايمر، مثلا الصوت واقف عند 30 ثانيه، اقوم خبطها تاني واقوم حاططها على جنب ودنه، واقول له لما الصوت يقف قول لي. الصوت وقف مثلا عند الثانيه 60، يبقى كده تمام قوي، كده تمام قوي. لازم يقف عند الثانية 60، لازم يقف عند الثانية 60 عشان يبقى الأذن دي نورمال. لأن الإير كوندكشن بيتر ذان بون كوندكشن. احفظ دي، انسى اسمك واحفظ دي. الإير كوندكشن بيتر ذان بون كوندكشن. فلازما لما تكون الشوكة جنب ودنه يسمع أكتر من الماستويد. تمام. انا كده قلت لك الخبطتين. تعال نقول الخبطه. هخبط الشوكه يا دكتور واحط الطرف على الماستويد، وهحط تايمر واقول للبيشنت لما الصوت يقف قول لي. الصوت دلوقتي وقف عند ثانية 30. هقوم بالشوكة تاني من غير ما اخبطها، اقوم حاططها جنب ودنه. المفروض ما رجعش التايمر للصفر، لا افضل سايب التايمر شغال وانا حاططها جنب ودنه لحد ما يوصل ل 60. لو وصل 60 يبقى كده الاذن دي يا باشا نورمال. طيب لما احط الشوكة على الماستويد بون وبعدين احطها عند ودنه، تمام، ولسه سامع، يبقى كده كويس في السمع. والاحسن هنا هيكون ايه، البون ولا الاير كوندكشن؟ لا، هيكون الاحسن هنا اير كوندكشن، لان البون لما بطل على الماستويد الاير لسه شغال. تعالى نفهمها. مش انا قلت لك انا بحط مش انا قلت لك انا بحط الشوكة على العظمة وبعد كده بحطها جنب ودنه؟ يعني بختبر البن الاول، بعد كده بختبر البون في الماستود، وبعد كده بختبر الاير في جنب ودنه. يا دكتور، فلما احط الشوكة على الماستويد بون وبعدين احطها على ودنه جنب ودنه لسه سامع، يبقى كده كويس في السمع. لسه سامع يبقى كده كويس في السمع. والاحسن هنا هيكون الاير كوندكشن اللي هو جنب ودنه، لان البون لما بطر الاير كوندكشن شغال. كده نورمال يا باشا، كده نورمال. طيب تعال ناخد حاجة سريعة. لو انا كوندكتيف ديفنس يبقى الاحسن ايه؟ البون. لو انا النيرف ديفنس يبقى الاحسن الاير. كوندكتيف ديفنس يعني صمم توصيلي يبقى الاحسن البون، وهكذا. تمام. اتمنى اكون فدتكم ان شاء الله. الدكتور مش هيقول لك بس قول لي ايه الرينيه وقول لي ايه الوبر، مش هيقول لك ايه الكوندكتيف هيرنج لوس. الكلام ده مش علينا خالص. لا، اعرف بس ازاي بعمل رينيه تيست وازاي بعمل
الويبر تيست، واكتب الكلام اللي انا قلته، ازاي اتكلم مع الدكتور، ازاي اتكلم مع الدكتور، اللي الكلام اللي انا قلته وتعبت فيه ده اكتب، والله هو ده اللي هتسال فيه بس. وبالتوفيق يا دكاتره ان شاء الله.